السلام عليكم، مساء الخير، azul، bonsoir à toutes et à tous. واش راكم، لاباس؟ Bah, on va revenir sur des choses يعني اللي هضرنا عليهم البارح، mais avant باش ما نضيعوش بزاف في الوقت ناخذوا مكالمة. نادية، y a un appel. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، واش راك؟ واش راك عمو سليم، ça va؟ ça va الحمد لله، شكون معنا؟ صح، البحري علي من مستغانم. اه، خيار الناس علي. الله يسلمك، الله يسلمك. ça va علي، ça va شويه؟ العائله واش راهم؟ يا الحمد لله، رحمة ربي على ما السلام. الله يسلمك. الله الحمد لله، رحمة ربي. رحمة ربي. قل لي، شكون راهو في الحبس؟ ولد عمي وخويا وحبيبي في نفس الوقت. ولد عمي وهو خويا وهو حبيبي في نفس الوقت. ايه، تما عزيز عليا بزاف. Du 3 en 1 كما يقولوا، 3 على 1. والله du 3 en 1، راك dépassé 2 en 1، انت 3 en 1. عزيز عليا بزاف، والله العزيز عليا بزاف وتقدرت عليه. وش نقول لك انا، باش نقول لك ما دارهاش دارها، donc مادام العداله فصلت دارها خويا. والله استعرف بك، على بالك انا احنا بزاف هذوك اللي يقول لك راه في الحبس ما دار والو. شفت ماني يتفرج l'émission ونشوف يقول لك منا وما دارهاش، وكاع انتم ما درتوش العداله دخلتكم من الحبس. ايه، فارغين الشغل والحباس فارغين، ما لا باش يعمروا اللي ما دارش يدخلوا للحبس. الا كان هكا العداله تاعنا راهي فازة كاع هكا، بقيت الدنيا السلام. لا، ما شكيت، ما شكيت. محال محال. وحنا حنا على الجزائريين شغل نسطروا شويه. صعب. قول لي قول لي قول لي قول لي، انا وانت على ما داوناش الحبوسات. هاي هاي. هذه كلمه، هذا ما كان، هذا ما انا وانت على ما داوناش الحبوسات، ما نخاطوش الغاشي ونعرفوا كي ندوروا و donc ما تخالطش، c'est bon، كي ما تخالطش c'est bon، راك ناجح في راسك. إيه، راك شفت déjà كاين بزاف هذيك مخالطه، هذيك واحد يروح فيها كل surtout هادو les moins l'âge، هادو les mineurs تاع 17، 16، كاع des dangers danger danger، والله danger. والوالدين ثاني ما يوقفوش مع ولادهم، ما قالش ولدي على 11 تاع الليل برا وين راه، وين جا، وين طلع، وين هبط، زيدوا كيف يسيب عنده في جيبو دراهم، من جابهم ومن حطهم وين صابهم، ال portable كاع ما يقلوش من ودنو، وين صابو، وين صاب الدراهم، وين راه يفليكسي، وهاد الصوالح كاع ما يحوسوش عليهم بزاف. والله غير لو البارح واقيلا ولا كنت نهضر على هذاك flexi، هذاك flexi. سمعتها سمعتها. سمعتها، قل لي الصح، كاينه منها ولا لا؟ لا. كاينه منها وعليها كلام، كاينه وعليها كلام، وراه على بالنا ورانا شايفين العجب يا خويا سالم، غير الله يجيب الخير برك. طفله 17 عندها كريدي في ال portable تاعها 3000 دينار، منين جاو؟ انا عندي بنتي سنه تفوت الباك. الله يبارك. والله ما عندها portable، من بلي ما عندهاش portable من ذاك لذاك، من نعرفوها بلي تبعد تروح تقرا ولا ونخافوا نخطوا ولا ديتها ماماها ومن بعد تجيبوا لها والسلام. وهذه مليحه، ولا والله غير عطيت نصيحه، بالك y a des mamans qui vous écoutent، عوده عوده هذه والله غير مليحه. تدي portable ملي تروح تقرا، عندها des cours spécial ديرهم، تدي portable تاع ماماها en cas où نستحقوها ولا نعيطوا لها portable تاع ماماها، والعشيه تجيبو. الا عندها شي حاجه، هاد السيد اللي عيط لها portable تاع ماماها وماماها ترفد وتفيق لها. bien sûr، شكون هاد السيد هذا اللي عيط لها؟ شكون؟ شكون هذا اللي عيط لك في ال portable تاعي انا؟ يقرا معاها ولا يقريها؟ ما ليق نفيق، ليق نعرف، يقرا معاها يقريها، بيديروا des cours مع بعض، sais pas moi، انا ليق نعرف شكاين. لا، كي قلت لك يقريها تسمى يقري حوايج واحد اخرين. تسمى بالمعاني بالمعاني. هاوي هاوي هاوي، de toujours والله ما عندهاش portable، عندها terminale ما عندهاش portable، والله ما تكسبوا. على بالك على ماش تحوس، يا ريت تحوس على الباك ماشي حاجه اخرى. bien sûr تحوس على الباك. تحوس على الباك، هذا ما لا يتحوس بصح بزاف ما نقولوش c'est normal، قال لك la jeunesse il faut bien qu'elle se forme، معليش، بصح كاين حدود. كاين des limites اللي ما نتعداهمش سليم. كاين des limites. des limites، بنتك تدخل على 11 تاع الليل ما تقولهاش وين كنتي، ولدك يدخل على 11 تاع الليل ما تقولوش وين كنت. ايه. دارني délai يصلي العشاء ويولي، دارني délai هذا، دارني délai يصلي العشاء ويولي، عاد قبل العشاء يكون في الدار، يأذن العشاء يروح يصلي ويجي. بصح نهار اللي يلحق 22 ans ولا حاجه تكون عندي وعارف شا ربيت انا، خليه يدور كي يبغي. ايه، vous avez raison. يدور كي يبغي، ومين تكون عارف روحك شا ربيت ويدور كي يبغي، هو بروحه كي تلحق الاذان تاع العشاء وتكون عنده l'habitude يدخل للدار. يدخل للدار، ما تكونش عنده ديك الخلطة وديك. المهم نوصلوا للموضوع. الموضوع ايه. وعندي ولد عمي مسكين تقدرت عليه، هو خاطيها صوالح والضربه تاع مخدرات، هو خاطيها صوالح، خاطيه يصير باللي خاطيها، تقدرت عليه c'est pas moi. واحد الجماعة صابوها، يقولوا الجماعة يقولوا صابوها في البحر، البحر قاسها. ايه. ادخل فيها هو، باعوها c'est pas moi وانقبضوا، شراو عليهم ال sécurité، شراو عليهم الحكومه، شرات عليهم، قبضوهم، طاحوا في الشبكه. ايه، داروا لهم un piège. داروا لهم un piège، داروا لهم un piège، طاحوا في الشبكه. ايه، بصح فهمني، la grande quantité؟ اه، grande quantité، اه، grande quantité، فات 7 كيلو فات. فاتت كيلو؟ فات 7 كيلو. 7 كيلو. اه، راه هما ثلاثة الناس ب 12 عام، 12 عام. بصح كانوا صحاب هما؟ oui، كانوا صحاب، oui، كانوا يدوروا مع بعض، كنا نشوفوهم يدوروا مع بعض، c'est vrai، كنا نشوفوهم يدوروا مع بعض، زوج تاع الناس كنت نشوفهم يدوروا مع بعض. ومعناتها شغل صابوها في شط البحر؟ normalement هكا الهضره، هكا صابوها في شط البحر، c'est pas moi، وداوها وباعوها وانقبضوا وانقبضوا وانقبضوا. اللي انقبض ما انقبضش، هذا حبيبي، هذا ما انقبضش، هو قبض واحد وواحد جبدو. عطى اسمه؟ وعطى اسمه باللي فلان فلان، وجبدوهم وجاو للدار، ما صابوا عنده والو، la vérité ما صابوا عنده والو، mais الحكومة دارت l'enquête تاعها وبين les écoutes portables وكل شيء، باينة باللي قبضوا كل شيء باينه، وعلاه يعطوه 12 عام غير هكا؟ لا، كاتوش 12 عام c'est que فيها حاجه، ما همش يلعبوا، ما همش يلعبوا. procureur يسالها لهم اللي شرع لهم، impossible هذه. ما يعرفوش كيفاش يسالها لهم، ما يعرفوش. Impossible صاحبي، دار l'enquête procureur وصاب اللي c'est vrai داخل في l'affaire و 12 عام. بصح نقول لك حاجه، هو خاطيها صوالح المخدرات وكاع، هذه هي الخلطة والتقديره، هذه هي الخلطه. جهة طمع. وكان بزاف يقول هيا نديرها مرة وما نعاودش، هذا ما كان. بصح تاكد باللي كي ديرها مرة غيتعاود، لاخاطش علاه دراهم حلوين اللي ما يعرف لهمش. تعاود ولا يحكموك sur le fait. كي ديرها وتصور دراهم انت وصورت دراهم، ما تعاودش، وتصيب l'affaire قدامك ما تعاودهاش، وتعاودها صاحبي، تعاودها تعاودها، garantie اللي فيها الصوالح يعاود، كي يديرها خطره يعاود خطره ويعاود 10. الخاين الخاين، الله يعفو علينا وعليك ان شاء الله يا ربي، كي يخون خطره وما يقبضوش، ما يروحش يعاود الزوجة القجر هذاك يدي منه، impossible. Impossible، impossible. كنت نهضر دوك مع collègue تاعي عبد القادر، كنا نهضروا وصح كاين نسينا كاع les transporter la drogue، admettons يقولوا لك عندك سيارة نديروا لك la drogue لداخل، تجوزها ما يعرف مغنيه ل Alger. اه oui، كاينه هذه، كاينه ثانية. يعطيو لك 100 مليون directement. اه، يعطيك 100 مليون تمشي محروق. ما يجيكش الطمع؟ 100 مليون تا واش تمشي ب la voiture ديبا، وقال لك à peine يديمونتيو les ailes ولا ال capot ولا مش عارف واش يديمونتيو. يديروا بزاف صوالح، يديروا بزاف صوالح، يديروا بزاف صوالح. عشت غير البارح في التلفزيون هذيك اللي جابها في التبن، هذاك جابها في التبن، جابها في التبن، voyager direct الغردايه ولا مانيش عارف وين داها. ويدوق لنا كاع الجزائريين وراك شايف حنا ورانا الجزائر وراهي محطوطة drogue، راهي ciblée، راهي ciblée ب la drogue، بالسلاح، بكل شيء. بزاف يا بزاف بزاف. يليق نحافظوا على رواحنا، يليق نحافظوا على رواحنا، يليق نحافظوا على رواحنا، وباش نحافظوا على رواحنا يليق الانسان يكون correct. دارها خويا دارها يخلص، دارها يخلص، ما كاش هضره واحدة اخرى. بصح هذا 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 فاميلتي ولد عمي، نقول لك وحبيبي وما نبغيش عليه وتقدرت عليه. شنو نقول له؟ الحاجة اللي نوصيها عليها ولا سعيد، قرا القران، قرا القران، قرا القران وشد في ربي سبحانه، قرا القران وشد في ربي سبحانه. لاخاطش impossible يقول لي نقرا ال maths في الحبس، يقرا القران وشد في ربي سبحانه. وعنده ولادو؟ آه، عنده بنت. بنت مسكينه. عنده مرته صغيرة صغيرة مسكينه، صغيرة والله لا صغيرة صغيره، خلاها ب 12 عام وعندها بنت بزاف، والله لا بزاف بزاف. شحال في عمرها بنته؟ بنته شحال في عمرها؟ بنته في عمرها 4 4 سنين. 4 سنين مسكينه، تشوفها واحد الروخه، واحد الشبوب فيها، واحد الجمال. de toute façon هو مش مغبنا برا، لاباس بهم وبخير عليهم وكاع، الحمد لله يا ربي. بصح ماشي غير الدراهم هما كل شيء، لا، ماشي غير الدراهم. هو لاباس بهم من بكري، من بكري لاباس به ويدوروا à l'aise وخدام وما خصو والو كاع. ومرتو ما فهمت والو؟ آه، ما راهي فاهمه والو، ما راهي فاهمه والو مسكينه. كي مرتو كي مو مسكينه، مو حالتها تبدلت، نشوفوها plusieurs fois، نشوفها حالتها تبدلت مسكينه، حالها ولا تخوف. ها تخوف، وكل chaque semaine تروح عنده بزاف، والله لا بزاف بزاف بزاف. خلاص راهي عايشه دوك غير عليه هو. اه، دروكا راهي مبرونشيه معاه، عندها ولادها الاخرين معاها، بصح راهي مبرونشيه معاه، ما تطيقش، impossible، مبرونشيه غير مع ولدها هذاك اللي راه مسكين. اما حبس قلت لي، اما حبس؟ راه في شلف. في شلف. في شلف. وهي وين تسكن يماه؟ تسكن مستغانم. مستغانم. la navette بالك تاع واحد 150 هكا ولا. اي quand même، اي quand même. quand même، quand même، plus ou moins قريبه، plus ou moins، وعندها l'auto ها وكاع، plus ou moins quand même. ولا يخليوه في الحبس هذيك. اه oui، 12 عام ما نظنش، impossible، ما نظنش. impossible، يدور يدور. impossible، il faut هذاك obligatoire، obligatoire، fixation obligatoire. هذاك اللي بالك كي تشوف فيا نقول لها يا يما الصبر واش نقولوا لها؟ نقولوا لها الصحة برك. الصبر والصحه. اي imaginez، pour l'instant عندها الصحه، الحمد لله، بصح on sait jamais. صحتها، ربي يعطيها صحتها باش تولد ذيك القفه لولدها وصي، هذا ما كان عندكاش هضره واحدة اخرى، الله غالب. والله بس القفه ولات عادة هذه القفه. انا je suis contre القفه هذه، نقول لك la vérité، انا واحد إيه. اي واه واه واه، راح من الحفرة كله يشرب. اي كاش نهار سمعت واحد مات بالشر؟ non، impossible، impossible. ما لا خلاص، ما لا خلاص. اي bon، داخله في الطاعه، الماكلة تاع الحبس داخله في الطاعه. ايه والله. داخله في الطاعه، كل غير الماكلة تاع الحبس داخله في الطاعه، داخله باش prochaine fois ولا يخرجوا من الحبس ويعاودوا يدخلوا صاحبي، خاطر القفه توصلوا. ايه القفه، ايه، parce que ما يخممش بلي يماه اللي راهي تسوفلي على القفه هذه. ما يخممش عليها، ما يخممش عليها بلي تسوفري يماه وكل شيء. يخرج يضرب 4 شهور ولا 5 برا، ومن بعد طراق يدير dégâts ويعاود يدخل للحبس، خاص القفه توصلوا. يقعد كل ماكله غير تاع الحبس، قعد كل ماكله غير تاع الحبس، وراك قاعد كي انت كل الحبسيه الاخرين ياكلوا كاع كيف كيف، يهضروا كاع كيف كيف، يجمعوا كاع كيف كيف. والقرايه نوصي الحبسيه عن القرايه، ما كاش حاجة من غير القراية في الحبس. غادي دير انت في الحبس؟ كاين بعض الام يقولوا لنا انا وليدي يحب ياكل واش ناكلوا حنا في الدار، يحب ياكل كيما نعرف واش انايا. كي حب ما يوصلش روحو. كاع نبغوا ولادنا ياكلوا هذا الشيء، كاع نبغوا ولادنا هذا ياكلوا شيء، بصح mais contrôler ولدك. bien sûr. contrôler، ما تخليش، surtout هادو les jeunes تاع 17، 18، هادو والله اللي faut contrôler bien comme il faut. ونقول لك حاجه، بالك وان شاء الله راني غلط، بالك راني غلط، بصح مسالم غلط، ما نظنش كاع كلامك نشوف، عمري ما سمعت كلمة غلطه من عندك. بصح حنا عندنا عادة في رمضان ما نحكموش ولادنا في الليل. آه، كاينه هذه. وما نفيقوش كيفاش la véritable vie تعاود تولي، وحنا مازلنا ولفنا بلي ولادنا يخرجوا في الليل يسهروا. كاينه، والله كاينه في رمضان، والله. كي يدخل على 2 تاع الصباح قال او واش بيك دخلت بكري؟ قال رمضان هذا. قال رمضان هذا. وكاين بزاف والفرقات تاع رمضان، ينوض لك على 11، على 12، تولي عادي. عن بعد كي يخلص رمضان تولي عادي بلي ينوض على 12 تاع النهار. وانيش تولي عادي، ويولي عادي يسهر. و parce que ما خموش بزاف عليها، بصح تاني كانت كي يسهروا. اه oui، الانسان يروح التراويح، دي ولدك معك في يدك وجيبه في يدك. voilà، والشيخ تاع الجامع normalement في التراويح يفهمهم بلي ماشي مليح هادو تاع ولادكم تخليوهم في الليل على 2، 3، ماشي رمضان هذا. شوف، رمضان هذا دخلنا في واحد الحوايج، حتى la bagarre دخلناها عادي مع رمضان. شتا قال رمضان غالب ندير la bagarre، لا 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 لا. ايه. قال واش به؟ لا لا والو، مسكين غلبو رمضان، ضرب لا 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 لا. دير la bagarre، لا لا لا. انا واحد من الناس، رمضان ما ندورش في السوق، ندور شو ندور عندي une demi-heure ولا حاجه، نقضي صالحتي، سلام، نروح للدار، راني نقرا في صوالحي ولا قاعد بصوالحي ولا قاعد بكتوباتي ولا قاعد بولادي. ومع اللي انا نحال، نخدم من النحل، نروح للنحل تاعي ن contrôler، نشوف حتى نجيب المغرب وندخل للدار à l'aise، ما نكسر راسي، ما نخرج لل village، ما ندابز غاشي، ما يدابزوني. انا في رمضان قبل الفطور تجيب الصوب والدنيا والهماج من علاش كاين. يخرج يحوس يضارب، ما ما كاش. هضره كاش من هذا تاع غلبو رمضان هذا. هذيك تاع قبل الفطور، هذيك ما كاش هضره من غير مدابزه، ما كاش حاجة من غير مدابزه. تقضي الزلابيه قضيها مع العصر. صلي العصر، قضي الزلابيه تاعك ودخل دارك. وفي la voiture يدير du 200 à l'heure باش واش بيك تلحق، باش تلحق، واش تلحق؟ صح، كنت تفطر في الطريق. افطر، ما تفطرش يا سيدي، سنة تلحق. زيد ساعة انت، زيد ساعة وافطر. على 5 دقائق، على خمس، toute la journée يستنى 5 دقائق، يدير du 200 à l'heure، يقتل روحه في الطريق، يقتل الناس معاه. ويقتل الناس معاه، كون غير يقتل روحه وحده الله يسهل، هو بغى يقتل الناس مع البراءة رايحين في امان الله، يقتلهم معاه. والله لا يفوتوا شي صالات، والله لا اكثر من 220 à l'heure يمشوا، والله لا اكثر من 220 à l'heure. انا ça fait plaisir كي هضرت مع انسان عاقل كيما نتايا. الحمد لله. ça fait plaisir à chaque fois يكون واحد الكلام تاعو حلوك حلو كيما العسل اللي راك دير نتايا. الله يعطيك الصحة سي سليم، الله يعطيك الصحة سي سليم. والله غير حلو كيما العسل هذاك. الله يعطيك الصحة، bonne émission. la vérité ما كانش كاين تواصل بيننا وبين المحابسية من غير هذه الحصة، هذه l'émission هذه ما كانش. الله يعطيك الصحة. والله ما كاين. نتمنى خويا السعيد يكون يسمع فيا، نقول لها اقرا، ما عندكش حل من غير تقرا، ما كاش حل، اقرا. والقرايه ماشي حل، القراية راهي حل وفايده، حل وفايده. يخرج ينفس عليك وحده، وفايده ليك، تخرج حافظ القران، تخرج تعرف ربي. ما شاء الله. صوالح، تولي انت قدوة للناس ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله، يعطيك الصحة يا خويا، merci beaucoup. يعطيك الصحة سي سليم. ايا صباح بخير، bye bye. ان شاء الله صحيح. يعطيك الصحه، بسلامه، au revoir. ماشي مليحه، واش راهو يدير؟ numéro تاع التليفون تاعك في الريبرتوار تاعو، واش راهو يدير؟ واش راهو يدير؟ ما تمدوش les numéros هكذاك n'importe comment، ما تمدوش les numéros هكذا، ولات سهله، هاك ن biper لك وخذ ال numéro. وين تعرفوا نتايا تغلي ال numéro؟ غدوه يحكموا على مخدرات ولا يصيبوا يحوسوا الاخر يجيبوك. قال واش العلاقة مع السيد هذا ومن راه يبيع la drogue وشي la drogue، راك تروح فيها. On va prendre notre appel. Allô؟ الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، شكون معنا؟ بوخر سفير. اسمح لي. بوخر سفير. زبير. اه. توفيق، توفيق، توفيق. اه. اه صح، اسمح لي، منين انت يا توفيق؟ اه. منين؟ بوليو. بوليو، هنايا برك؟ اه، هنا برك. في الجزائر. واش راك، لاباس؟ نعم، اه. ça va، لاباس؟ لاباس ولا غنحمدو ربي. اه، نحمدو ونشكروه، eh oui. وشكون راهو في الحبس سي توفيق؟ اللي راهو في الحبس سفيان شبيله. واش يكون لك؟ واش يكون لي؟ وليد حومه، وليد فاميليا. إيه. حاصلين فيه crime. دار crime؟ اه. قتل واحد؟ ودارين crime، قلت لهم خرجوا، هو ما خرج. بصح شحال عطاولو حبس؟ عطاولو 9. 9 ضحية توفات يعني. اللي مات. ايه، اللي مات. اللي مات توفى. ايه، اللي مات توفى، هذا c'est sûr اللي مات توفى. اسمع، نجيك من باب الاخر. لا لا، حبيت، bien sûr اللي مات توفى، sinon بس هو مضروب تما، اللي ضربوه اصحابه ماشي هو. ضحية هذه شحال في عمرها؟ ضحية اللي شحال في عمرها؟ اللي توفى شحال في عمره؟ توفى دوكا اللي عنده مدة 9 سنين. إيه. شحال كانت في عمرك؟ شحال كانت في عمره؟ شحال كان في عمره؟ Oui. الله ما نجيب بالي دوكا كان دوكا كيف شحال يكون في عمره دوكا، شحال يكون في عمره؟ معليش، كان صغير يعني، الله يرحمه. ولدي عمره واحد 45 هكذا. ايه، تسمى bagarre ولا وكيفاش هو صاب روحه في الوسط؟ اه. وكيفاش هذا صاحبك صاب روحه في الوسط؟ ما سمعتكش مليح. كيفاش اللي راهو في الحبس، كيفاش صاب روحه في القضية هذه؟ كيفاش صاب روحه في قضية كيما هذه؟ ايه. هذه. ايه. روحوا مع عباد شربوا له كاشيات ولا خو بقى يكده فيهم، لقى روحوا الكريم وضربوه ضربوه قريب قتلوه وزاد جاب الحبس. إيه، وكان يشرب كاشيات هو؟ لا لا، شربوا له كاشيات. كيفاش يشربوا له؟ فهمني، كيفاش يشربوا له كاشيات؟ صحابو هادو هما اللي ولا صاحبهم ما يعرفهمش. السواكريه من المفتاح. كيفاش؟ صاحب عباد الجدد، راك فاهم؟ ما فهمت كيفاش؟ كيف صاحب عباد الجدد. ايه، صح، vraiment. وضروا له حياته. اما حبس راهو؟ راهو في باربار. صح، هضر معاه، بالك راه يسمع فيك، هضر معاه. هضر معاه. ايه، هضر معاه، بالك راه يسمع فيك. واش نهضر معاه؟ ولا تحب تقول له حاجه؟ يا سفيان، توحشناك، ما بقاش كاع اللي فات تخرج، راه مسلموا عليك كاع عيتيك وزعلوا يهضر معاك وبوخر توفيق امين علاوه وخوك العيد، ان شاء الله تخرج اليوم في يوم كالبارح. على بالي بيه صعب لك الوقت، يصعب له الوقت وكذا، كي يخرج يلقى شغل دنيا جديده، فاهم؟ ايه، واش انت يعطيك صحة، انت يعطيك صحة كي اللي ما نسيتوش وراك تخمم عليه، والله غير يعطيك صحة. يا سبع. خويا، سلمنا عليه بزاف يا. الله يسلمك، يعطيك صحة يا خويا، ابقى على خير. لا مزية. سلامة، يعطيك صحة. على وليدك وعلى بنتك ولا حاجة، ما تضمنش. عندك نظرة، عندك تصويرة على وليدك بلي ما يخلطش، بلي ما يتكيفش la drogue، بلي ما يتبيع la drogue. في بالك بلي بنتك عمرها ما شربت les cachets، عمرها ما دروغات، عمرها ما، alors que la réalité, elle est tout autre. Allez, on va prendre un autre appel. Allô? الو، oui، السلام عليكم. وعليكم السلام، شكون معنا؟ لاباس، دلال من بشار. دلال. Oui، دلال من بشار. De بشار، خيار الناس، خيار الناس. يسلمك يسلمك، بارك الله فيك. Belle, belle région Béchar, hein? Oui. Ah, très très belle région, j'adore. C'est madame ou mademoiselle? Madame. Madame. قريب نسيتي madame, mademoiselle. Vous avez des enfants? Madame. Oui, عندي زوج بنات. ايه وليتي تفكري اليامات تاع mademoiselle ولا دوك تاع madame, la transition, c'est-à-dire انت كيف كيف بصح. Non, parce que par réflexe انت في راسك وكان نحوسو بالك vous pensez que vous êtes encore jeune fille, que vous avez 20 ans, que Non, لا العكس، دروك كي تشوف بناتك تولي ثقيل، زعما تعرف بلي عندك des enfants، تثقال على بزاف صوالح، تثقال على بزاف، يعني تحس بلي عندك مسؤوليه. صح، c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Oui, والمسؤوليه تجنبك بزاف صوالح. Ah oui. Vous avez de grands enfants, madame? Oui, عندي deux filles، وحده 8 ans وحده 6 ans. Ah, ils sont petits. Oui, petits. راكي كبرتي روحك وحدك alors كنتي مازلتي صغيره. تب على بالك في 80 83. Quoi, 83? انا زايده 83. ايه بصح عندك هضره في الاول شغل عندك 83 ans. لا. إيه قلت لي avec l'âge، انا قلت ça y est دوك تدخل لي عندي وليدي عنده 50 سنه. لا، قلت لك زعما انسان كي زعما شغل La responsabilité. ولا تما كيما نقولوا voilà المسؤوليه تاعها تولي عندها، تولي ثقيله، ما من الحكم يولي ثقيل، ماشي حاجه. Oui, bien sûr. Justement, انا علاش voilà انا علاش déjà عيطت، زعما شغل كيما نقولوا كيفاش انسان يتجنب. انا نشوف الناس زعما شغل قال هذا عنده 50 puisque زعما تهور دار هذيك الحاجه باش ديك زعما كيما نقولوا des fois التهور يوصل بزاف صوالح، يوصل للسجن. علاش انا قعدت تسمى حاجه اللي تفكرتها، انا عندي 2 mois، تسمى انا الزوج تاعي من وهران، من سيد الهواري، عندي 2 mois كان هذا سيد الهواري، تسمى نقولوا انا تزوجت في 2007 في هذيك البلاصه. في هذيك البلاصه كيما نقولوا جاو الناس باللي مركوب اللي بيرحلوا، تسمى انسان اللي صبر في ديك البلاصه ينوض يجي كيما نقولوا انسان نسيبه يمد رشوه ولا ما على باليش ويدخل باللي انا نسكن تما، باللي يدي لي داري من بين عينيا. تما كيما نقولوا شغل انا كي وليت كنت قادره، الزوج تاعي قال لي زعما كنت له بلي وصلنا لواحد الصالح وين زعما كيما نقولوا بصح ولا كي تشوف لولادك اللي عندك ولاد اللي شكون من موراك يدير لهم باللي تما كيما نقولوا تتقال. علاش قلت لك انا المسؤوليه تثقل بنادم. مليحه مليحه. Voilà, هو كيما نقولوا كيما حنايا النهار هذيك اللي جاو يرحلونا في هذه شهرين، قال باللي الصباح الاخر غادي نرحلوا. انا الزوج تاعي برا قالوا له باللي نسيبك راه شاري بلاصتك ب 80 مليون. جا عندي للدار قال لي باللي voilà، قال لي خاطر انا يما وبابا يسكنوا معانا، قال لي باللي voilà، قال لي باللي انايا غادي زعما voilà يقولوا باللي نسيبي شرا بلاصتي، انا كاين حاجه من زوج، يا نرفدو قشنا ونخرجوا يا نقعد تما نشوفه خارج نبطحه نذبحه. انا قعدت نخمم دروك شا درك كيما نقولوا انسان اللي سكن في ديك البلاصه كيما نقولوا 30 عام قرا تما، المستقبل تاعه دروك راه محامي، ولاده، بزاف صوالح. قعدت نخمم، انا راني صغيره والدار نجم نجيبها، بصح لو كان هو شكله تما يتم زوج عائلات، يتم ولاده ولاد هذا نسيبه ويتم لي ولادي. تما كنا خرجنا في قرار، قلت له راني معاك نرفد قشي ونخرج. اه انت عاقله عاقله بالبزاف. قعدت انا من بعد كي قعدت نشوف باللي هو بصح داواه ورحل وكاع، انا بصح ما نكذبش عليك غاضتني السكنه في الاول، وغاضتني زعما كيما نقولوا la confiance، غاضتني العشره، غاضوني بزاف صوالح. بصح من بعد قعدت نقول مزياني ما قعدتش ما نجمش نقول واش كنت انا ندير ولا هو يدير. زعما الانسان اللي تشوف انسان خارج في وجهك وداير حقك، فاهمني؟ زعما حاجه اللي صعيبه بزاف، بصح دائما المسؤوليه تنقص هنايا، تخمم في والديك وانا انت هو خمم في والديه، يقول لك انا لو كان غير درت حاجه كان واحد من والديه يموت لي تماك. والله يعطيك صحه مدام. Voilà, انا لازم شغل انا كي سمعت باللي فلان زعما على جال voilà راه في الحبس منا كيما نقولوا غاضتني، بصح شو انا ما نوصلوش غير راه كاتبه لنا ربي. الانسان دائما ما يتهورش، يخمم على ولاده. كيما دروك الله يرحم بوك واحد يدخل الحبس ولا ها مستقبلها راح له، ها ولاده ضاعوا، ها ولاد هذاك السيد اللي كتلاه ولا خاطر هي bien sûr غادي يولي واحد في الحبس وواحد في المقبره، هاي عائلات زوج يتشردوا. انا صح داولي حقي وداولي حق زوجي الزوج تاعي وحق ولادي وحق بزاف صوالح، راهي غايضتني، ما نكذبش عليك انا لدروك راهي غايضتني. بصح سمحتي من حقك. اي سمحت في حقي وحقي بالبزاف. هاد الناس انا بوه ويما كنت دايرتهم كيما بويا ويما. خواتاته دايرتهم اكثر من خواتاتي، ولادهم اكثر من ولادي. غبت انا ايامات، جا الزوج تاعي يخدم شوية هنا في بشار، ناضوا من مورانا داروا باللي هذا هو اللي يسكن هنا ودو le problème اخته وهذا راجل اخته. لو كان ما عندهمش صدقني والله العظيم ما تغيظني. قال الانسان مسكين كان برا عايش، علاش دار عفسه دار سكنه malgré زعما مدرسوا ولا صوالح هادي منه بينه بين مولاه. المشكلة هو عنده عند يماه فيلا في بيتي في وهران، فيلا كبيره، غدوه يماه يرحمها الله تموت ولا حاجة يبيعوها حقها. و le problème زعما هذا الانسان اللي كان معول شرا دار في صامور في وهران وكتبها على اسم امه، معناها كان يخطرنا وحنا ما كانش على بالنا، كنا نعقد بزوج يدين بزاف صوالح، فاهمني؟ انا فهمتك، بس على الاقل انت ايه، بس على الاقل علاه خرجتي، علاه خرجتي، le problème هذه علاه خرجتي ما على بالهمش. درك انا لو كان قعدت malgré الدولة نقول لهم باللي هذا ما يسكنش هنا وبلي جواري يشهدوا في لي يسكن، بصح le problème ديك اللحظة حتى واحد ما ينجم يعرف واش كان باغي يصرى. بالك تسقى قتله ولا حاجه، ولا بالك راجلك راهو في الحبس درك. يعطيك الصحه، على خاطر انا ن garantir لك باللي راجلي لو كان شاف نسيبه خارج في بلاصته ويعرف بلي نسيبه ما يسكنش تماك وباللي شرا له بلاصة كان يقتله. Oui. صبر ايوب ويقتله، نقول لك ما كانش زعما اللي يقدر يصبر في هذيك حاجة كي من هذيك. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، parce que طاح مع امراة عاقلة. الوالدين، انا واش راني نوصي الوالدين، des fois الوالدين يسبوا في حاجة كيما هذه بلا ما يشعروا. درك هما قالوا حنا نجيبوا سكان لبنتنا ونخرجوها على عزوجتها ومنا، بصح ما خموش باللي هذا تاني ولدهم، باللي كانت ممكن تصرى crise، كانت تصرى كارثة، كانت تصرى حاجة كارثه غير ربي يستر، كارثة كبيرة نتاع انسان يجي ب l'auto تاع appartement عنده وعنده فيلا في بيتي، يخرج قدامك يعيطوا هو سميته الاولى في la liste وهو طريق ليلالي، وانت تشوف انت اللي عشت في هذيك الدار وطاح عليك الحيط وقريت معليش. ولادك داروا تما وكل شيء، كانت تصرى كارثة. انا بغيت نوصي الوالدين زعما انسان يكون عادل، ما يديرش حاجة اللي من بعد يندم عليها. درك كان خويا انت راك باغي تجري على روحك باغي تربح سكنه، انا ثاني عندي ولادي، عندي زوج ولاد، ما نجمش اخويا روح لبلاصه واحدة اخرى malgré هذه بنتنا. قال بنتنا وراه هي بنتنا راني معاك، حتى ولا كيما هكا فاهمني. قادر هاد الاخطاء هادو الناس اللي ما داروهمش حساب كانوا قادرين تصرا حاجة كبيرة. صدقني والله العظيم لو كان ماشي زعما كنقول انا مانيش نقول لك زعما عاقلة لدرجة وين، بصح ولا خممت في ولادي، انا خممت باللي السكنة تجي نقدر نخدم نزيد نغير جي. Voilà، بصح انا قاعد نخمم لو كان راسي راح في ديك اللحظة، لو كان مات واحد في ديك الحالة. ما درك فاهمني. Voilà، واحد الانسان واش يقول. وانا مادام à chaque fois نقول، à chaque fois راني نقول، راكي تسمعي كي تشوفي الحصة، à chaque fois نقول اسمحوا محقكم. ما صدقني والله غير سمحت في حقي تاع بصح، ماشي زعما انا malgré بغيت نشكي هكا زعما عند وكيل الجمهورية، قالوا لي شوالا غادي يشدوا فيها ابوهم، ما نجمش ما نكذبش عليك، تنازلت على الشكوى. شكيت زعما قال لك زعما غادي نجبدوا فيها بوهم، parce que بوهم زعما كيما نقولوا كي جاو يرحلوا كانوا حاضرين باللي زعما هذا الانسان قالوا باللي هذا يسكن هنا وهذا ماشي هنا، كانوا قادرين يقولوا باللي لا هذو يسكن هنا. نجبدوهم قلت لها voilà mais غيتجبد بوهم والحالات كبر، قلت لها صاي راني متنازله على الشكوى ما نجمش نديرها. والله يعطيك الصحة مدام. Voilà, ça fait plaisir. والله ça fait plaisir madame. نخمم انا دائما نخمم على ولادي، يقول لك قال لمنا دخلت عزوجتنا جدتنا وجداتنا. Imaginez كاش ما دار راجلك بالك طول حياته في الحبس، بناته يكبروا يزوجوا. وصدقني كان زعما انسان اللي كان يعشق والديه، كان يعشقهم لواحد الدرجة اللي ما تتصورهاش. انا كنت نغير كي الحب تاع الخواتاته والحب تاع الوالدين، كنت نغير منه صدقني والله. انا كان يغيرني زعما انسان اللي يعقل بزاف ويبغي والديه بزاف. انا ما نذكرش بلي والديه قراوه، باللي رباوه، باللي منا فاهمني. خطا انا بانت لي باللي خطا، وان شاء الله ربي يكونوا باللي زعما استوعبوا باللي داروا خطا. En tous les cas دوك انت ولا يحبك اكثر واكثر. Voilà، انا واش قلت لها، انا قلت لها زعما شغل زعما كركتها هذه حاجة. دوك يتفكر بلي انت عاقلة بالبزاف يا مدام، عاقلة يولي. علاش راني قلت لك انا الكبر، العقل ماهوش في الكبر، العقل راه في الدنيا هذه، في الانسان قادر واحد مولا seize ans يخمم واحد تاع 80 عام، قادر واحد 80 عام يغلط غلطه تاع انسان مولا seize ans. الدنيا هذه. انسان دائما كل حاجة بحسابها. يعطيك الصحة مدام. انا كيما voilà علاش انا بغيت. C'est très très gentil madame، c'est très gentil والله vraiment. بارك الله فيك، ونعطي الفرصة لانسان واحد اخر اللي باغي. يعطيك الصحة madame، merci beaucoup. يسلمك. ونسلموا على ناس تاع بشار. زعما حصة، يسلمك يسلمك، هما ثاني يسلموا عليكم. انا من بشار والزوج تاعي من وهران d'origine. Très bien، c'est très bien. يعطيك الصحة madame، merci beaucoup. شكرا، بارك الله فيك، وتهلاو في رواحكم، ونقول للناس باللي ما تهوروش، هذه دنيا وربي راه يسير فيها. حاجة اللي ربي قلعها لي يجي النهار وين نعرف علاه قلعها لي. خلوها تمشى كيما راه يمشيها ربي. jamais انسان يتهور حاجة يندم عليها. يعطيك الصحة madame، merci beaucoup، merci. شكرا شكرا، تهلاو في رواحكم وما سلامه. هذا اللي يقولوها titre préventif. شفتو كيفاش؟ نعاود لك يا مدام، نعاود لك madame de بيشار، نعاود لك بلي انت عاقلة بالبزاف. على بالكم بلي كاين نسا وكاين نسا. شتي هي كيفاش دارت كلش parce que على بالها بلي راجلها يولي يضرب، يولي يقتل واحد ويجوز طول حياته في الحبس. كاين d'autres femmes non، يسجعوا راجلهم، روح فريها نتايا، روح ضربوا ديروا منا، يا اخي انت راجل روح. Ils associent راجل à la violence، à la violence. C'est pas vrai ça، c'est pas vrai. بصح شوف كي تطيح معمرة هكذا عاقلة، هي واش تخمم؟ خممت على بناتها، قالت لك j'ai deux enfants qui sont petits، انا على جال الدار هذيك انايا يولي بناتي يديو القفه لباباهم طول حياتهم. دي القفة على بالك، surtout en voiture. هادو ملي يضربوا en voiture، سيد ما يعرفوا ما والو، يخرج en avant en avant حتى تولي كاين deux choses، il faut نصيبو حل. Et ça c'est à nos amis députés que je salue. Que je salue. On veut sauver la jeunesse. Est-ce que vous pensez تخمم انت بلي كي ديرلو توسخلو كواغطو 5 سنين il y aura une réinsertion، يصيب خدمة؟ ولا حبيتو تنساوهم complètement؟ كي راهم في الحباس تنساوهم، وكي خرجوا من الحباس تنساوهم. وعلاش؟ هم ولادكم هادوما. تسمى انت راك تا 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 اللي تنجم تغير حاجه، تسمى انت راك sûr عندك garantie بلي وليدك ما يديرش زبله، راك sûr. صح راك شخصية نتايا ومنا واش تحب. يجي نهار وين تطيح من السما تقول انا وليدي حكموه على la drogue، تولي t'intervenir على وليدك. اللي يضحك يلحق. C'est un drame, c'est un drame, madame. الطفلة اللي شربت كاشيات, c'est un drame. قولي ربي يسترنا، قولي ربي يستر بنتي. ما كان لا تروحوا الحمام تهضروا شت بنت فلان وبنت فلان وبنت بابا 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 بابا. Ça peut arriver à tout le monde. وهاد الناس راهم في الحباس والرجال اللي راهم في الحباس، les jeunes qui sont en prison، ما تنساوهمش، لا يرحم والديكم. Pensez à eux, pensez à eux, pensez à leur famille. ما كاش جمعية، جمعية اللي كانت قفة تاع رمضان، كاين قفة تاع كلش، يعاونوا المساكن. واللي عندها راجلها في الحبس ماشي مسكينة هادي، كاش ما دارت؟ أيا قلنا كاش ما دارت، راجلها كان يخدم عليها، ما تخدمش يا في الدار، هاو دخل الحبس، تكوندانيوها هي واش دارت؟ ايوا علاش ما تعاونوهاش؟ ولا كاش ما كاش جمعية تشوف الظروف. قال هاد المرأة هادي ما عندهاش إمكانيات، راجلها راهو في الحبس، ما خليوهاش تروح في طريق واحدة أخرى، نعاونوها. وعندكم حسنة، ونقول لكم صبحوا بخير إن شاء الله. Merci à tous, à toute l'équipe qui a veillé avec nous. Nadia, merci Asma Abdelkader, merci également à Yasmine, à Khadija, merci à Mustafa et merci à notre ami Nidal. Nidal, coucou. واش نقول لكم؟ هيا تصبحوا بخير إن شاء الله. Faites de beaux rêves.